ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومأوانا وملجأنا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله مولانا العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه الحمد لله والصلاة والسلام على نبي الله أولا أن أشكر نعمة الله نحن موجود في شهر رمضان هذا الشهر شهر البركة وهذا الشهر شهر الرحمة وهذا الشهر شهر المغفرة وهذا الشهر شهر المواساة وهذا الشهر شهر الصيام وهذا الشهر شهر القرآن وهذا الشهر شهر الرحمن فيه خير كثير وبركات كثير ورحمة كثيرة في فضائله آيات كثيرة وروايات كثيرة ومقالات كثيرة وإفادات كثيرة أيضا قال الله تبارك وتعالى قال الرحمن في القرآن في فضيلة شهر الرحمن شهر رمضان يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون وأيضا في مقام آخر قال الرحمن في فضيلة شهر الصيام شهر رمضان وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر فمن شهد منكم الشهر فليصم أيها الإخوة المسلمون اقرأوا القرآن في شهر رمضان اقرأوا الصلاة على النبي في شهر رمضان أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأيضا أقيموا الصلاة التراويح وأيضا آتوا المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل وأيضا اجتنبوا فيه قول الزور واجتنبوا سوء الأعمال واعملوا عملا صالحا كثيرا
فضيلة هذا الشهر أخرجه الإمام البخاري في كتابه الجامع الصحيح البخاري عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم إذا دخل شهر رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب جهنم وسلسلة الشياطين. وأيضا قال النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم وفي رواية فتحت أبواب السماء. وأيضا في رواية قال النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم فتحت أبواب الرحمة. وأيضا في رواية قال النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم الصوم لي وأنا أجزي به. وفي رواية قال النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم الصوم لي وأنا أجزى به. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم في فضيلة هذا الشهر من صام رمضان وقامه إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه أو كما قال عليه الصلاة والتسليم الصوم ليس الجوع والعطش فقط. قال النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم ما من صائم ليس له من صيامه إلا الجوع والعطش. نسأل الله وأدعو الله أن أفقهه في هذا الشهر. أيها الإخوة المسلمون اقرأوا القرآن واستمعوا القرآن. وأيضا اقرأوا الصلاة كثيرة على النبي صلى الله